رئيس جمهوريه، بس طول ما انت اخواني مش هتبقى وزير جمهوريه. والله العظيم. حضرتك بص حضرتك، لا ثانية لا واحدة. بكلمك يا دكتور، انا بحب. بص حضرتك، ده انت هربت من حاجه خطيره، ده احنا مش لاقيين ناكل يا دكتور، خليني بتقول لي أتكلم. ايام مرسي زي مبارك. خليني اقول لا لحضرتك. معلش ثانية واحدة جماعة، بس، ثانية أنت واحدة عشان ثانية قلت واحدة يا إخواني، أستاذ لا علاء. في الحتة. هو حضرتك من الإخوان؟ لا برافو عليك. ما طالما مرسي يبقى اخوان، امال يبقى ايه؟ لا من شبرا؟ جماعة الإخوان، اللي تبع مرسي بيبقى اخوان على طول يا دكتور. جماعة خلي بالك من الحته دي يا دكتور، وجهة نظرك. عشان جمهورك يا دكتور. لا. اللي تبع مرسي يبقى اخواني، دي الف فيه. لا حتى لا. انا دبلوم دي صنايع. ولا سين صاد حتى. ما انا بقول لحضرتك والله العظيم دكتور، اي حد اسال اي سواق دي تاكسي. بص، دي رايحة للعنب العنب. بقول لك. حضرتك ضد مصطفى بكري، حضرتك ضد أحمد شفيق، بص حضرتك حضرتك. ضد أبو حامد، أنا- حضرتك ضد أنا المعارضة. مش إخواني. كل ده ومش إخواني؟ أنا أحب أحترم الإخوان جدا جدا جدا. ليه؟ لحظة، ليه أحترم حضرتك الإخوان. تحترمهم ليه؟ والانضمام إلى لا. الإخوان شرف لا أدعي. لم أكن إخوانيا ولن أكون. شوف، ولن أكون. أنا تاريخي في الإعلام دلوقتي 41 سنة. بس أحكي سؤال. 41 سنة. أنا المذيع لو على فكرة أنا مش هو. إخواني، لحظة بس، لو أنا إخواني كنت عليك بس أصل هو حضرتك طول عرفتي الوقت. يوم ما على فكرة ده دليل استضفتيني. على إنك إخواني عشان مش محجبة ولا إيه؟ لحظة بس أصل هو لو طول الوقت. أنت استضفتيني قبل كده كم مرة؟ كتير. ما كنتش بهذا المبدأ، وما كنتش بهذا. ما كنتش مع الرئيس. لا ما كنتش مع لا. الشرعية. لا ما كنتش مع مع حد. الانتخابات. ما كنتش مع حد. كنت مش مع حد ولا ضد حد، كنت موضوعي وحيادي واعلامي. وسقبت. وهو ده اللي انا افهمه، لكن حضرتك دلوقتي ولا حيادي ولا موضوعي ولا اعلامي. لا. حضرتك دلوقتي عداواتك بقت كتير جدا. حضرتك بتشتغل دلوقتي في اي قناه؟ لا الحمد لله. ما بتشتغلش في اي قناه. حضرتك دلوقتي بتنتقد ناس كتير جدا، وبس مع الاخوان. هشام قنديل كويس، دكتور هشام محمد قنديل مرسي مش إخواني كويس. بالمناسبة. لا انا قصدي اقول ان الناس اللي تبع السلطه وتبع الحريه والعداله وتبع الاخوان هم اللي كويسين، اي حد تاني مش كويس. فانا شايفه النهارده الاستاذ علاء حتى ما صادق. مشيتش معاكي، ربنا ما عطلكيش. لا والله. خلاكي شايبة مش شايفة. لا والله لا والله. انا على فكره ده ربنا. على فكره ده شايبه ربنا دي بص. شايبه دي مش حاجه، ما حضرتك شايب اهو، طيب مش حاجه عيب ولا حاجه. ده ربنا راح عامل حضرتك لك شايب بجد بقى، ما انا ما بسبخش لسه. لا بص اهو، الحمد لله الحمد لله. ثابت؟ السن لا اهو. ازاي في ابيض تحت اكتر من ده فوق؟ هو كده الحمد لله. أكيد سيد وسعيد بسني كده. لسه بقول لك لا انا لا. بقالي 41 سنه عندك اعلام. كام سنه؟ 41 سنه الاول إعلام. اخواني بيطلع من الاول من هنا وبعد كده يطلع على طول من فوق. لسه بس الدقن بس. ما عندكش دقن لا كده بس انا صغير. زعلان منك. غريبة جدا ان انت قاعد قدام استاذ علاء صادق، وقاعد تقول له حضرتك وانا يشرفني وانا وانت ما كنتش قابل تطلع معاه في الحلقة. وقعدنا يمكن ساعة قبل التسجيل نقنعك انك تطلع مع الاستاذ علاء صادق، وقعدنا ساعة تقول ان هو بيشتم في الناس وبينتقد الناس، وان هو ما بيحبش الناس، وان هو بيطبل الاخوان، وان هو انا بقول بلغتك، وان هو بينفسن على الاعلاميين التانيين، وان هو اتطرد من القنوات عشان كذا كذا كذا. دي لغتك انت. طيب ازاي كل ده يحصل قبل، وبعدين هذا الماسك اللي اتلبس على الكرسي في ان حضرتك وانا يشرفني وحضرتك تبقى رئيس جمهوريه انا اسفه جدا ان انا يعني بقول الكلام ده، بس انا عندي ذهول لان ده بيحصل في حياتنا الطبيعيه. احنا نلبس مليون وش ونكلم الناس كويس واحنا بنتكلم من وراهم وحش. فانا لازم اسالك، هل انت لازم بتلبس ماسكات مثلا عشان هو اول ما قعد ما توقعتش ان الاستاذ علاء هيقول بسمع راسه. انا ما توقعتش الحقيقه، وبسمع العنب وبسمع. فانت اتحطيت في موقف ان انت تشكر فيه مثلا. اول حاجه كلنا بنطبل، انت بتطبلي والدكتور بيطبل وانا بطبل مبدئيا يعني. الماسك الحقيقي طلع. لا بكلم بجد. انا ممكن انا كنت قلت الكلام ده خايف منه، لان هو بشوف التلفزيون بيشتم على طول. خايف يشتمك يعني. بيشتم على طول. فما انت كلمتيه قلت لك لا انا يا دكتور واحد بقى هيقعد بقى يقول لي الحمار مش هيقطعني. فده اللي خلاني انا اقول. فلما جه الراجل قاعد على كرسي لقيت موضوع تاني خالص. فلازم فرحت لابس ماسك تاني خالص، وما بقاش منفسن وما بقاش بيطبل وما بقاش بيطرد وما بقاش اي حاجه. بقى فجاه ينفع يبقى رئيس جمهوريه. زي ما كله بيطبل كله بيلبس ماسكات. يعني دي حقيقه جت عليا انا يعني. يعني انت كنت بتطبل له؟ كنت بطبل له. دي حقيقه.
طب نروح لفاصل ونرجع عشان ده لا اصل لا اصل الساعة اللي اتحرق دمي فيها قبل على فكرة التسجيل بقنعك انت راضيه كده كانت بضميرك- غريبة. ضميرك لا ضميري الإعلامي مرتاح عادي كده؟ جدا جدا لاني ساعة بقنعك. ضميرك كده استاذ علاء جه بمنتهى الادب قعد وقال لك العنب والرقص بتاعك والمش عارفه ايه والايه، وانا ساعه الحلقه بتاعتي هتبوظ قبل، والاستاذ في الاوضه ملطوع وقاعد يقول يلا ويلا ويلا ويلا. كنا هنسجل 9:30 سجلنا ربنا- 11 الا ربع. يعني بص، غريبة ربنا قال لك تقولي جداً. هتعملي كده يعني؟ افرض انا جيت قلت لك مثلا ايه، الصدق امي عملت فيا كذا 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 كذا، تروحي يا جايه سيدي ليه قايله نفاق؟ نفاق كده؟ طبعا نفاق. واللي انت عملتيه ده مش نفاق؟ لا مش انا قلت قدامكم وانا قلت من وراكم. لا سر. افرض انا مثلا متضايق يعني انا قفلت الحلقه وبعدين قلت على فكره ده لا، لا، هو على استاذ فكرة- سعد على قال فكرة- كده على الاستاذ علاء. على ده أنا فكره بقول على فكره انت قدامكم. اسلوبك مش كويس وانت كده مش كويسه. والله كويس قوي ان انا قعدت معاك في برنامج. والله العظيم تاتا مش كويس إيه ده حضرتك. مش كويس مش كويس. لا انا اسف سؤال، انا كلمت حضرتك، انا اسف هو والله. اصلا ما كانش عايز يجي. لا انا هو قال لا لي بص اقول لك كلمه واحده بطبل. لحضرتك. انا ممكن اكون انا بره واقف مثلا بقول لي الواد مثلا محمد سعد ده مش كويس، ما ينفعش تيجي انت تقولي له، يمكن انا انت مش قاعد متضايق. بتقول انه كويس، عارف لو ما كنتش قعدت قلت ان هو كويس. انت ايه اللي مزعلك؟ انت ايه اللي مزعلك انت يا شيخ؟ انا قلت اي حاجه وجيت بشكر في الراجل، ما فيهاش مشكله. ايه ده انت اسلوبها ده استنى. لسه بتقول ايه؟ لا بتقول هو بيطبل وانت بتطبلي وكلنا بنطبل. انت بتطبلي حضرتك، ما انت بتعملي ده ايه؟ بتطبل لمين؟ طبلت عشان لمين؟ عشان عايزه تطلعي الحلقه بتاعتك حلوه فبتطبلي. لا ما بطبلش اه لحد، بتطبلي ما بطبلش وكلنا لحد. بنطبل ودول بيطبلوا انت بتطبلوا. والله. طب خليهم بقى يسقفوا لك انت. انا يعني انا بس عايزه اقوم عشان بس استاذ علاء احتراما. استنى استغفر الله العظيم نفسنا. انتوا جايبين كمان يعني يا جمهور في الشتاء عايمه زياده. الواحد لما بيبقى او في المجتمع عموما لما تلاقي حد بيقول رأيه في حد وبعدين يجي قدامه ويقول رأي تاني خالص، زي بالظبط ما نيجي مثلا نشتم في السلطة، وتيجي تلاقي واحد من اللي بيشتم في السلطة ده قاعد معاهم وحبيبهم وكل حاجة، زي المعارضة اللي راحت عملت اجتماع مع الرئيس واتكلمت معاه كويس وبتاع. انت كده ده بص حضرتك انت كده، انت ممكن أنا تشتمي في كلمتك الرئيس، دلوقتي. انت ممكن تشتمي في أنا الرئيس وتيجي بكلم أستاذ قدامه علاء تاخديه. دلوقتي. واستاذ علاء كده برضه، انت حضرتك لو شتمت، انت ممكن حضرتك شتمت في الرئيس ما بيني وما بينك تيجي قدام الرئيس تشتم قدامه؟ اي حد كده لا اهو. والله حضرتك رأيك يتغير؟ حضرتك رأيك يتغير؟ في حاجات بتتقال بحكم الصداقة، بحكم الأفية، بحكم الموقف، إنما لا تتعلق بالرأي، لا تتعلق بالأيديولوجية. يعني مثلا بنتفرج إحنا الاتنين على شخص، إحنا الاتنين بنحبه، خدي بالك إحنا الاتنين بنحبه، وبعدين عمل حاجة غلط، إحنا الاتنين هنضحك عليه وإحنا الاتنين هنتريق عليه وإحنا الاتنين بنحبه، ولما هنقابله مش هنقول له ان احنا اتريقنا عليه. يعني حضرتك هو ده انما ليه؟ لان احنا فعلا بنحبه وراينا تجاهه كويس، انما ده مجرد موقف، مجرد قافيه، مجرد حاجه اكشن. انما هو حياتنا لما قائمه على الاراء والايديولوجيات. انت رايك ايه تجاه هذا الشخص؟ مرسي انا بحبه وبدعمه وبأيده، انما لو عمل حاجه تستاهل قفشه هضحك واتريق عليه واعمل وي وي وي. يعني خلاص. الأستاذ سعد عمله ده مش نفاق؟ اللي هو ايه حضرتك؟ ان هو يقول حاجه من ورا انا الواحد بص، ويجي قدام اولا الواحد. اولا اشك انه يكون قال الكلام ده. اولا انا كذابه يعني؟ لا ده بيني حاجه بتاعتك، انا بقول لك ده انا هو علاء يا جماعه صادق، كريم علاء أنا- صادق، انا بقول لك انا اشك انه يقول كده. بص، انما أنا حتى لو قال خلاص، بس خلينا أستاذ أقول لك أستاذ لا جمله. يعني انا كذابه يا من أستاذة، فضلك يا خليني أستاذة، يا أكمل. لا أستاذة. يعني حضرتك تشك اما يا هو استاذ سكت علاء، اما هو يا استاذه سكت. يا استاذه لا لا عالميه. ثانية، اما هو سكت وقال انا قلت ايوه ليه انا بقول لك، رحت انا قلت قلت له؟ انا قلت لحضرتك هتعملي ايه؟ بصي لحظه، اشك ازاي؟ انا قلت بصي، أنا لحضرتك. بقول لك إيه أهو. يعني عايزاه يقوم يضربني يعني ولا لا إيه؟ لا خليني انت اكمل انسانه لك. غريبه جدا لا يا استاذ لا، علاء. انا حبيب قلت الكلام قلبي، دوت. اسمعني عشان بص حضرتك، اريحك. انا عذر لحضرتك. انا شفت حضرتك بتشتم ومحمود عثمان اللي انا بفهم في الكوره شويه، فخفت حضرتك. ممكن قلت كلمتين يعني فضفضت بيهم ان انا خايف من حضرتك ولا حاجه. ما ينفعش انت حكي عالميه تيجي تقوليهم. اتطرد ونفسن وعمل كل ده بس يا عشان ست خايف. هو قابل، يا ست انت اللي مزعلك. لحظة، انا بص. قلت يا دكتور. لا اصل فيما استاذ علاء برضه يتعلق- بيقول انا اشك. حضرتك تشك؟ لا، أنا يعني قلت يا مثلا ست. هجي- فيما يتعلق بان هو يتكلم في حقي بهذه الطريقه في غيابي معاكي فضفضه، مش معاه يا مش استاذ، مشكلة. ده انا يجي واقف في يغير الأوضة. الكلام قدام حضرتك. التلفزيون ليه بشكل تاني، الاعلام ليه شكل تاني، هو جواه يحب علاء صادق، لكن
في موقف معين لازم يبقى ضد علاء صادق، لكن جواه ايه؟ رايه الاصلي ايه؟ اللي في باطنه ايه؟ انت يعني طب ليه يوسف الحسيني دلوقتي ما يبقاش بيتكلم عن حضرتك وفي باطنه كويس؟ ليه ما يكونش مصطفى بكري دلوقتي بيتكلم عن حضرتك وفي باطنه كويس؟ اشمعنى سعد الصغير في باطنه كويس يعني؟ انت ست وفي اعترف فيديو بدماغك. كمان عشان تعالوا سعد، نشوفه مع بعض. عشان سعد غير التاني وغير التاني. سعد حضرتك تعرف سعد منين؟ تعالوا نشوف مع لا. بعض. ده كمان الأستاذ علاء صادق اللي ربنا يكرمه كده وراكب وربنا كرمه وراكب كده موجة الإخوان اليومين دول، بيقول إيه؟ إن حادثة قطار البدرشين مع سرعة تصوير قناة أون تي في، وهي قناة